سلام خوتي وحبابي، كيف نتوما؟ كيف عاملين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله، وكنتمنى نلقاكم الفيديو ديالي بافضل الاحوال. اليوم جيت نشارك معكم النهار ديالي كيفاش غادي يدوز، وكنتمنى اذا باقي ما اشتركتوش في القناة تشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. كما كتشوفوا عملنا الغداء طاجين ديال الحوت، وعملنا اول حاجة البصله في الطاجين لتحت كاع باش ما تلصقش الخضرة، وعملنا الخضرة من الفوق، وكما كتشوفوا عملنا المطيشه وشوية ديال الحامض، ومن بعد عملنا العطريه ديالو وخليناه يطيب. وهذا هو النهائي ديال الطاجين ديالنا. ومن بعد عملت شوية ديال البطاطا في الماء طيب، ومنين طابت عملت لها شوية ديال الزيت، شوية ديال كيمون وفرماج، وعملت لها شوية ديال الزعتر من الفوق ودخلتها للفران. المهم سهلة بزاف وبسيطة. كما كتشوفوا اخوتي هذه بطاطا ساهله، عملتها في الماء طيب ومن بعد دخلتها للفران، وعملت لها شوية ديال الزيت والكيمون والزعتر. المهم ساهله بزاف بسيطة وبنينه. ومن بعد ما تغدينا وسالينا حطيت الدجاج ياكلو، وحطيت القطوط ياكلو، وحتى البوبي حطيت له ياكل. بوبي هو الكلب ديالي. ومن بعد حطيت الحمار حتى هو ياكل. ومن بعد مشينا جبنا العود وجعلنا العافية كما كتشوفوا، باش من بعد ان شاء الله نعملوا الخبز. ومن بعد ما سالينا وكملنا، هذا هو الخبز ديالنا كما كتشوفوا. كنتمنى يعجبكم. وانت خلي الشتو ميتقواليو. ومن بعد ما تغدينا وسالينا وعملنا الشقة ديال الدار، حنايا دابا غادي نتمشاو شوية وغادي نعملوا la marche. المهم خليكم مع الفيديو باش تشوفوا الاجواء كيفاش عامله. قصر الملكات. كما كتشوفوا اخوتي، عملنا شوية ديال la marche وجينا لهاد الغابة هادي، مهم قريبه لينا، ما بعيداش بزاف. والصراحة هاد الغابة كبيرة بزاف و calme، وفي نفس الوقت ما كاينش ال réseau هنا نهائيا. يعني بنادم اللي بغى يجي يتكونسونطرا مع راسو ويجلس. وصراحة مزيونه بزاف هاد البلاصة هادي. اللي بغى يجي يعمل الغدا هنايا ولا اللي بغى يجي في الصباح ولا في العشيه، المهم في جميع الاوقات مزيونه بزاف، وفي نفس الوقت calme والله العظيم. وتقدروا تلعبوا هنايا الكره، تجريو، مهم مزيونه بزاف. Can't control I don't know how to be without you. I don't feel whole. بعض المرات كيكون بنادم عنده مشاكل في الخدمه، كتكون عنده مشاكل في الدار، وكيكون عنده stress مع العائلة ولا مع الاصدقاء ولا شي حاجة كتكون شاغله له البال ديالو. ولكن بنادم ضروري خصو يخرج من ديك القوقعة هذيك ويرخف شوية على راسو. واهم حاجة هو انه بنادم يمشي لواحد البلاصة اللي غتساعدو على هذا الشيء هذا. صراحة انا منين كنجي لهاد البلاصة هادي كنحس بواحد الراحة والنفسية ديالي كترتاح في نفس الوقت، وحتى الهدوء وال calme اللي كاين في هاد البلاصة هادي كيساعدني على الاسترخاء، وكتنعزل على الناس كاملين وكتحس بواحد الراحة والطمانينة. وحتى الجو اللي كاين في هاد البلاصة هادي كيساعدك بزاف، حيتاش كاين فيه العديد من الاشجار وحتى العشوب، بعض العشوب متوفرة في هاد الغابة هادي. وخصوصا في العشية كيكون واحد الغروب وواحد الجو اش غنقول لكم مزيون بزاف. واهم حاجة من هادشي كله هو ال calme اللي كاين في هاد البلاصة هادي. ولهاد اللحظة هادي كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا، وكنتمنى اذا وصلتوا لاخر ديال الفيديو ما تنساوش تعملوا like وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. نهاركم مبروك، bye bye، الى فيديو مقبل ان شاء الله.